واش دري واش دريت معكم في فيديو جديد. سمحوا لي على هاد الغبورات كاملة اللي غبرت لكم واحد 4 ايام. فراه حطيت الدراري في انستغرام story، قلت لهم انني راه غابر. علاش وعلاش؟ فراه بغيتي تدخل انستغرام راه تلقاه في اول تعليق، وحتى ال groupe ديال الواتساب. وغنوريكم طريقه كيفاش تستعمل واحد الكود اللي حطوه لينا جديد الدراري اللي سميتو هولد جيمر، غنخلي لكم مكتوب هنايا، وغنوريك الطريقة كيفاش غادي تستعمل. دراري الكود ها هو، حاولوا تعاونونا بزاف باش نطلعوا ال grade ديالنا. باقي ما درتيش الكود دخل ديرو، صيفطوا لصاحبك تو ديرو. المهم قريتي في العنوان وحتى في ال miniature شفتي اش هاد الشيء، راه vrai الدراري والله تحشوم على فليكس سيتي وما يمكنش. دابا هادي الدراري تحطات في ال fire pass، علاش غيحطوا لينا هنايا؟ بغيت نفهم. هاد 50 صندوق نحرق معكم كاملة في فيديو واحد. موالف كندير 25، كنقسم 50 25 25، ولكن غنضربها في هاد الفيديو كامل. راه هادي ما باغي، راه شنو باغي؟ باغي الجواهر. والله الدراري ما باغي شي حاجة، راه ما هادشي راه عندنا، راه fire pass عطاوها لينا، راه حطوها في ال fire pass. دابا نبقى ندوي بزاف. المهم الدراري انا غادي ندخل وغنوريكم فين كاينين. بلاتي انا ندخل الطوموبيلات دابا ونهبط ونوريكم هاد ال fire pass فين هي. راه عندي، راه عطاو لينا fire pass. راكم عارفين الدراري اللي كيتابعونا من شحال هادي، درنا لكم فيديو على ال fire pass. لا ماشي هادي، لا غلطت الدراري، لا غلطت. هاي الدراري كيتشابهوا. المهم هي ديال العسكر، بدوتهم ديال العسكر صراحة. هادي هادي الدراري، هاي عندنا السلاح حتى هو عندي. لبستها فين هي؟ انا نهبطو لبستها الدراري ونشوف لبستها ونقول لكم فين هي لبستها. هبط هبط هبط. المهم فين هي لبستها؟ فين هي؟ فين هي؟ فين هي؟ ما كايناش. ها هي لبستها، ها هي الدراري، هي والدريه، هي والدريه. ها شنو ما فهمتش انا بحالي بحالكم. المهم الدراري غادي نقدر نخليكم مع الاغنية والحرق كيتحرق. شوفوا الحرق، شوفوا شنو جاني، راه ولي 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 شي حاجة هربان. المهم وهاد 50,000 gold اللي بغيتو نخسر معكم كاملة، قولوا لي في التعليقات وعطونا الراي ديالكم في التعليقات الدراري. وراه التعليقات دعما كنشوفكم كاع راكم غابرين في التعليقات. راه اي تعليق قلتي غادي نجاوبك عليها فريدة. ولا كان خاصك شي plan على الشراكة فراه جي عندي الانستغرام هو فاش غنجاوبك. دخل groupe واتساب في اول تعليق، راه كنعطي الدراري 500 k كل نهار، 500 k 500 k فلوسي كاع طبيتهم، تبقى 67 مليون. راه في 3 ايام ما بقاش عندي، ما بقاش نولي نبيع طوموبيل على قبل الدراري. المهم انا باغي دابا غير الجواهر. الدراري ما تنسوش تدخلوا groupe واتساب اول تعليق، وال groupe حتى ديال الانستغرام. ما كانش عندك واتساب دخل انستغرام، فراه درتهم بجوج الدراري. هادشي اللي كان، وكملوا الفيديو حتى الاخر. عليكم.